مرحبا يا جماعة، تعالوا نشوف اليوم مرتي شو حاطت لي عشاء. مستعدين؟ ها يا سلام، صدر برياني مع الدجاج، يا سلام. هذا على اساس شو؟ انه انا رايح على الشغل وهذا اكله بالشغل. ايه بس انا من الريحة ما عاد اقدر استنى. هاي عيران. هلا نلبس لي كفوف. شغل ابو راتب. هاي الكفوف جاهزين. شو بدها؟ أنا من الريحة ما عاد أقدر، صفيت على اليمين وقلت خليني آكل وزبط أموري أحسن لي. لك يلا. سقسق له شطة، سقسق له. هاي الألوان، هاي الألوان نقطة ضعفي، نقطة ضعفي الألوان. يا سلام، شو هاد؟ شو هاد؟ أنا بودي آكل بإيدي، بحب آكل بإيدي، بس مشكلة ما بعرف. أنا ما بعرف آكل بإيدي كثير. منيح حاطط لي معلقة، زبط القعدة. عن جد يا جماعة نقطة ضعفي برياني. برياني أطيب شي بالدنيا. وإذا الله واحد بعث له مرة صالحة عن جد يحافظ عليها. أنا مرتي ما بتخليني أروح على الشغل لتعطيني هيك هيك تعطيني. بتعرفني كثير بحب الرز. لك يا سلام على الدلال. على شو؟ استنى بالشغل، خلي الواحد يتأخر له ساعة، مو مشكلة. برياني أهم من الشغل. هذا هيك، هذا الحكي اللي بيجي بالامتحان، هذا السؤال اللي بيجي بالامتحان مشان تعرفوا تجاوبوا. بس هاي الليموني. هلا شو بدك؟ لا بلا شغل بلا هاي، طلع نومي أحسن شيء.